ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل وصفة الدونتس المنتظرة. طبقة كرانشي من بره، محشية كاسترد بيتي من جوه، طرية جدا جدا، فعلا رائعة، تستاهل كل التعب. والخطوات اللي هنعملها مع بعض، تعالوا نشوف خطوة بخطوة هنعمل ايه. 280 جرام دقيق، 40 جرام سكر، ربع معلقة صغيرة جوز الطيب، ونص معلقة صغيرة ملح، بضاية بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هدفي 120 ملي لبن، ومعاها 40 جرام زبدة سايحة، ومعاهم 7 جرام خميرة. خلي بالك ما تكونش الحاجات سخنة قوي لما تمزجي الخميرة، علشان الخميرة ما تموتش وتبوظ العجينة. اول حاجه هبتدي بيها ان انا هحط الدقيق في العجانه. لو ما عندكيش عجانه اشتغلي في بوله خارجيه بره عادي، بس الوصفه دي من الوصفات اللي بتلزق شويه في الايد علشان العجينه غنيه جدا، وده اللي بيخلي العجينه بعد كده بتبان انها ريتش، طعمها حلوه وبتدوب في البق، فهتكون بتلزق شويه في الايدين، بس لطيفه جدا جدا بعد كده، وعجينه فعلا زي القطن حلوه قوي. بعد كده هحط السوائل اللي عندي على الدقيق، وهضرب على سرعه متوسطه لمده 5 دقائق. واللي انا عايزاه انه تكون العجينه كلها لمت وتكون بقت طريه وشكلها انها خلاص مسكت في بعضها. بعد كده هاخد العجينه هحطها في بوله نظيفه مدهونه بس زيت، وهغطيها بكلينج فيلم، وهحطها في مكان دافي مثلا جوه الفرن او حاجه، واسيبها تخمر ساعه، ساعه ونص، ساعتين، المهم انها تبقى اتضاعفت في الحجم. والعجينه بتخمر انا هبتدي اشتغل في الكاسترد. هحتاج تلت كوبايه سكر، معلقه كبيره ومعلقه ونص صغيرين نشا، هحتاج كوبايتين لبن قليل الدسم، معلقتين كبار زبدة، لو هتستخدمي لبن كامل الدسم استخدمي معلقة واحدة بس زبدة، فانيليا، وهحتاج اخر حاجة صفار بالطين. اول حاجه هبتدي ادفي اللبن والزبده مع بعض، ما يكونش سخن قوي، انا عايزه بس ادفيه. والناحيه التانية هكون بضرب النشا وصفار البيض والسكر مع بعض. اول ما يبقوا قوامهم واحد ويتجانسوا يكونوا ضربوا مع بعض كويس، هبتدي اضيف اللبن لخليط البيض. اللبن ما يكونش سخن قوي علشان ما يسويش البيض ويخليه بيض مخفوق يعني. بعد كده هبتدي ارجع البيض تاني على النار بكل اللبن اللي معايا، هبتدي اقلب على النار كويس جدا لحد ما تتقل. في حاجتين مهمين، ما تكونش النار عاليه، وفي نفس الوقت ما سيبهاش بدون تقليب. بعد مثلا تقريبا دقيقتين 3 دقايق على حسب الكميه اللي عاملاها، هتلاقيها ابتدت بقى تتقل معاكي وبقت ليها قوام متماسك. اخر حاجه هتحطيها خالص هي المعلقه ونص فانيليا، وبعدين هتغطيها بكلينج فيلم يكون لامس الكاسترد. انا كده العجينه بتاعتي خمرت وشكلها بقى جميل وريحتها بقت جميله جدا. هطلعها افردها على سطح بس يكون مدهون زيت. تمام. هحطها، هبتدي افردها بشكل مربع، وهعملها سمك عايزاها مثلا تكون قد سمك سنتي او اكتر بحاجه بسيطه. طبعا كل ما هتخليها سميكه كل ما هتطلع منفوخه اكتر. بعد كده هبتدي اقطعها. القطعه دي اشتريتها اونلاين، تقدري تقطعي باي غطا عندك يكون كبير، وطبعا اي حجم انت عايزاه. العجينه دي ممكن تعمل معاكي من اول 6 أو 7 لحد 10 على حسب حجم العجينه او حجم الدونتس اللي انت هتقطعيها. ولو كمان انت هتعملي منها شكلين، الشكل اللي هو المخروم التقليدي من النص، ولا هتعمليها بس اللي هي هنحشيها كاسترد. انا بحب اقطع كل واحده واحطها على ورقه زبده، لان انا بصراحه لقيت ورقه الزبده بتحافظ على الشكل، لكن لما بمسكها بايدي شكلها بيبوظ طبعا عشان هي عجينه طريه خالص. فقطعيها وحطي كل واحده على ورقه زبده قدها في الحجم، وهنقليها بورقه الزبده بتاعتها. نيجي بقى لمرحلة القلي. المرحلة دي مهمة جدا، احنا مش عايزين نقلي الدونتس على درجة حرارة عالية زي البطاطس، احنا هنوطي النار خالص، وانت جاية تقلبيها على الناحية التانية اسحبي بقى الورقة منها، وهنقليها بالراحة لحد ما تاخد لون من على الجنبين. لو عملتيها على نار عالية جدا هتتحرق بسرعة منك جدا، ومن جوه هتكون العجينة لسه ما استوتش. ادي شكلها، لونها جولدن جميل. هسيبها تبرد شوية وبعدين هحشيها بالكاسترد من الجنب. نيجي بقى لأحلى طبقة في الدونتس، الشوجر كوتينج اللي من بره او الشوجر كرانش اللي من بره من فوق، المخلية شكلها مميز جدا. الطبقة دي هتحتاج مني نص كوباية سكر، هحطها مع معلقتين مية.
وهحطهم على النار اقلبهم خفيف، وهسيبها بقى على النار تتكرمل لوحدها. بعد ما تتحط شوية على النار كده هتلاقي ان السكر رجع تاني، ابتدى يتبلور عادي خالص، مفيش اي حاجة. كملي تقليب فيها بالراحة، وبعدين سيبيها خالص لوحدها تاني. يعني هي هتاخد كذا مرحلة. الاول هيبقى المية بالسكر عادي، وبعدين شوية وهتلاقيها ابتدت تجمد وترجع كأنها تتبلور تاني، كأن السكر يتبلور تاني عادي. ما تقلقيش، مفيش اي حاجة. حاولي تقلبيها بالراحة، وبعدين ارجعي سيبيها تاني، هي هتتكرمل لوحدها. انا في الاول خالص كنت موطية النار جدا لحد المرحلة اللي انا فيها، اللي هي سكر ماسك نفسه جامد متبلور. في المرحلة دي بعد الحتة دي كده هيتفرد كأنه طبقة واحدة، وهعلي بقى النار عليه. هيبتدي ياخد اللون بتاع الكراميل، كل ده هيرجع يسيح تاني، وهيبتدي ياخد اللون الجميل بتاع الكراميل. انا حبيت اوريكم شكل الكاسترد بعد ما قعد في التلاجة. الكاسترد ده مش من الكاسترد الحاجات اللي بتبقى تقيلة اللي بتتاكل، ده علشان انا هعمله بايبنج جوه الدونتس، فمحتاج يكون بقوام اخف شوية، بس طبعا طعمه حلو جدا، اكيد هيعجبكم. انا فتحت الدونتس وحشيتها كاسترد. انا عامله دونتس كبيره علشان احط اكبر قدر من الكاسترد فيها. عشان تغلفيها بالسكر خدي الدونتس وحطيها بوشها في السكر، ولفيها بس لفه كده وطلعيها وسيبيها على جنب. حطيهم بعيد عن بعض لان هو بيلزق وبيلزق في اي حاجه تاني. يعني لو حطيتي الاتنين قريبين من بعض هيلزقوا في بعض ومش هتعرفي تفكيهم، فحطيهم بعاد عن بعض. احنا خلصنا الدونتس بتاعتنا، حلوه جدا جدا. الكاسترد رائع، العجينه طريه قوي، وطبقه السكر اللي من فوق مميزه جدا جدا، باين انها كرانشي خالص. جربوها هتعجبكم، تعملوها مرة واثنين وثلاثة. مفيش اي وصفة تاني للدونتس هترجعوا تعملوها غير الوصفة دي. الف هنا، باي.